السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم ارحم موتانا وارحم أمي وارحم أبويا واجمع ما بينهم واسكنهم الفردوس الأعلى. بصوا حبايب قلبي، النهاردة بقى إيه النهاردة فيديو حلو بصراحة. أنا كنت مقضياها، قلت لا إيه أنا هقوم. بصوا أنا ملقتش فيها سردينية كبيرة إلا دي، قلت خلاص لقيت فيها شويه قشر كده حكيتهم، وهبدا بقى اغسل البساريه. بس ما بغسلهاش في مصفى بصراحه، لان البساريه بتعوز ميه كتير في طبق، وتفضلي تغسلي لحد الميه ما تنزل من الحنفيه على البساريه، تلاقي البساريه كده طالعه من الميه نظيفه. لان انت بتفضلي تنزليها في ميه جاريه في طبق ما فيهوش اخرام، يعني مش مصفى، في طبق يفضل بقى تتغسل. وكل واحد يا جماعه شاطر في طريقته، وكل واحد بيغسل الفراخ والسمك والحاجات دي بالطريقه اللي بتريحه. فانا بصراحه دي الطريقه اللي بتريحني. حطيت بقى شويه ملح وشويه كركم وشويه شطه، وانتوا بصراحه اشطر مني واحسن مني، وربنا يديم المحبه يا رب. وشكرا للناس اللي بتحبني. هنا بقى كانت اتصفت، خدت حبه قلت انا هملحهم. بصراحه هي كانت صغيره قوي، فانا بصراحه بحب دي مملحه. بس يا رب تفلح معايا، دي اول مره في حياتي احدق بساريه، فباذن الله لو الطريقه صح بقى اكتبولي، انا مش عارفه. يا رب تطلع صح، لان نفسي فيها قوي بصراحه، هف عليا ونفسي اكلها زي ما انتم شايفين كده ان هي مملحه يعني. فحطيت كده شويه ملح على شويه شطه على شويه كركم، وبقيت ارش كده ما بين كل حبه وحبه. وبعدين بعد ما البرطمان اتملى قمت ملياها زيت. الزيت ده يا جماعه من نضيف. فيلا مش مهم، المهم ايه اكل اللي نفسي فيه. تمام. انا مش عارفه بقى هي كده مظبوطه ولا مش حلوه، الله اعلم يا جماعه. بس يا رب يا رب تطلع حلوه، يا رب تطلع حلوه باذن الله، عشان انا نفسي فيها والله. فباذن الله 3 ايام وهنفتح عليها سوا. بصوا انا بقيت ارج فيها كده يمين وشمال، وانعزت زيت بقيت احط لها. لما بصوا بقول لكم نفسي فيها، فلازم اعملها حلو. اهي بقيت احط زيت، يعني صرفت عليا يجي ب25 جنيه زيت، اكتر من تمنها. لا شعرك لا يا ملك، والنبي ما تبلي شعرك عشان ريحته بتبقى وحش. هنا بقى بصوا عملت ايه بقى. البسارية اللي اتفضلت، طيب حاضر يا محمد حاضر. البسارية اللي اتفضلت حطيت عليها شوية ملح وشوية وتوم، ملح وتوم و... وايه يا جماعة، ملح وتوم وكمون وليمون. ملح وتوم اللي هي تتبيله السمك، تتبيله السمك يا حبايب قلبي. الناس اللي بتدعي لي يا جماعه انتوا على دماغي، ربنا يديم المحبه يا رب. يا رب اكون دايما من الناس اللي انتوا تحبوا تشوفوها. يا رب دايما يا جماعه يكون بينا موده وحب كده. ف هنا بقى عملت ايه. السمك بقى بصراحه، السمكه اللي لقيتها شده حيلها كده. انا مش بحب السمك بصراحه بيبقى ني من جوه، فانا بحب ايه يعني اعمله على هتشوفوه دلوقتي. بصوا اهي، يعني دي مثلا انا ايه هفتحها كده واسيبها ايه مفتوحه ايه زي الصفحه كده، بحيث تبقى مقرمشه والزيت يدخل في كل حته وتستوي وتبقى طعمها حلو. انتوا برضو الطريقه اللي بتحبوها جربي بس الطريقه دي، والله العظيم مهما كنت بتحب اي طريقه جربي الطريقه دي، والله العظيم حلوه قوي وهتعجبك قوي. المهم انا خدت بعض النهارده وعملت فيها فلحوسه، وقلت ايه لا ده انا شاطره وفلحوسه. وخدت بعضي ورحت الراجل بيبيع سمك في كفر الشيخ، فركبت ورحت وجبت السمك. وجيت بعد ما جيت لقيت نفس الاسعار هناك، هي نفس الاسعار هنا. بس انا ايه يعني مش عارفين بقى، ما انا بحب اتنصح عشان انا اصحى. فبصراحه يا جماعه وشي انا كنت جايه وشي يعني وشي كان خلاص يعني. بصراحه انا جايه من المصيف فما بمشي في الشمس. انا بصراحه قلت اصور لكم قبل ما اخلع، لان انا ايه كده كده يوم السمك ده بقلع الهدوم على الغساله على طول، مش بلبسها تاني. فقلت خلاص هعمل الاكل معاكم بالمره عشان ابقى مستوره، لان لما بلبس البيجامه واقول هحط قماشم برضو ايدي بتبان. فقلت لا انا هعمل كده بسرعه قبل ما اغير. فلقيت الاسعار والله زي عندنا، انا جايبه البسارية ب20، وهي عندنا هنا في الانطره ب25. جايبه السمك ب85، وهو عندنا هنا في الانطره برضو ب85. يعني انا ما نبني غير ضغطي وتعبي وخلاص يعني. يلا الحمد لله، هو بيبقى نصيب يعني. ف ما عدتش رايحه بقى للراجل ده تاني، هجيب من الناس اللي جنبي. بس لما جوزي يجي باذن الله باذن الله هروح اجيب له اكله من هناك، عشان ايه اشكل له كده شويه اكله كده في حدود 200 300 جنيه، واعملهم انا في البيت. لان هو بيقول الصواني ب200 جنيه، بس الصواني ماليها ايه سمك ومش كلها جمبري. لكن انا لما اجيب الجمبري والاستاكوزا واعملهم انا في البيت
وسمك مش هتكلفني اكتر من 250، فهتبقى صينيه حلوه قوي. فغير كده محمد ما تعنيتش هي. ماشي ننام بقى جوه في الزور. هنا بقى يا حبايبي زي ما انتم شايفين بعمل الرز بقى بطريقه حلوه قوي، هتشوفي شكله في اخر الفيديو بيبقى لونه جميل قوي قوي. اعتمد الطريقه دي والله ما حد كله مني قال لما قال لي تسلم ايدك. بعمل ايه بقى؟ بعمل بصلتين حلوين كده بقطعهم حتت صغيره. على فكره البصل مش بيبان في الرز خالص لان انا بديله كذا غلوه قبل ما بحط الرز، فما بيبانش خالص، بيتهري مش بيبان. هنا بقى بعمل ايه؟ اول ما خد لون كده وبقى لونه يعني زي دبلان كده، حطيت عليه معلقه سكر، قعدت اقلب فيه. اول ما لونه بدا يحمر حطيت عليه اول ما لونه بقى بدا يحمر نزلت عليه بشويه قرفه وفص توم وشطه، شطه اللي هي الحمراء اللي انا اللي عيناها في الفريزر دي. طب لو انا ما عنديش ما تحطيش اي حاجه، ما تحطيش ولا توم ولا شطه، اكتفي بالقرفه والكركم والملح. بحط قرفه وكركم وملح تمام. بسيبه بقى يا جماعه يغلي كده في نفسه، قرفه وكركم وملح، واسيبه كده ايه دي البهارات يعني بتاعت الرز. والسكر ما تنسيش السكر، وتسيب البصله لما تحمر قوي، مش هتتحرق بس هتحمر قوي. وتقومي حاطه الميه وتسيبيه بقى يغلي، وتحطي معلقه صلصه، لازم معلقه الصلصه. انا كان عندي معلقه صلصه في الفريزر حطيتها. هتشوفي لونه في الاخر وهتشوفي طعمه هتقولي والله احلى طريقه، احلى طريقه الرز السمك. هنا بقى كنت عملت السلطه طماطمتين على خيارتين على ليمونه على فلفلتين على فص توم على شويه ملح. على فكره السلطه دي اللي انا بحكي لكم عليها دي وشويه كزبره، السلطه دي اقسم بالله بتمنع الامراض الخبيثه وبتمنع الامراض وبتوطي السكر. يعني لو عندك السكر بتاعك عالي هي اصلا بتنزله. يعني اصلا طريقه السلطه دي صحيه جدا. وتحط شويه خل، شويه خل وفص توم وليمونه، وتقومي حاطه عليهم طماطمتين وشويه خضره وخيارتين وفلفلتين تمام. وتقومي جايه مقطعهم. والله العظيم يا جماعه انا عايزه اقول لكم بتغسل الجسم غسل كده تمام. المهم يا جماعه هنا بقى ايه زي ما انتم شايفين كده. السمك طبعا غسلته حلو قوي قوي قوي، وبعد ما حدقت البسارية حطيتها في علبه وقمت حطها في فرن البوتاجاز. يوم الجمعه باذن الله هفتح عليها مع طبق بطاطس محمره ورنجايه تمام، وهنتغدوا مع بعض احلى طبق سردين. ادعوا لي بس بالله عليكم تبقى الطريقه صح وتنجح معايا، دي اول مره اعمل السردين. فهنا بقى هعمل ايه؟ هعمل هحمر السمك بقى. هحط شويه دقيق كده، انا لقيت خيطه كده في الدقيق فانا قرفت، قلت لا انا الكيس كنت لسه فاتحاه قدامكم لقيت فيه ايه خيطه مش شعرايه لا خيطه. فقلت اما ايه انخله كده عشان ايه لو في حاجه تطلع. بس بصراحه طلع الحمد لله نضيف 10/10 ما فيهوش حاجه. انا كنت جايبه كيس الدقيق ده ب25، خدت منه كوبايه. اي دقيق مش هتفرق، يعني الراجل بيقول لي عندي دقيق نضيف، قلت له اي دقيق مش هتفرق ده انا هعمل سمك. بس هو حظه بقى ان انا ايه جبت بقى الدقيق ده مش مهم، هينفع بقى في حاجات تانية هنعمل بقى حاجات تانية مع بعض باذن الله. هنا بقى بصوا يعني ممكن بصوا بقى السمك وبصوا شكل الرز. والله اعتمد الطريقه دي اقسم بالله طريقه جميله قوي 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 قوي. ده نص البسارية زي ما انتم شايفين، انا ما عملتش البسارية كلها، عملت السمك اهو زي ما انتم شايفين، وعملت رز. والله شوية رز تاكلي صوابعك وراهم، والله العظيم رز يتاكل حاف. بألف هنا على عيونكم وبألف هنا علينا، بألف هنا للي شافه وبألف هنا للي ياكل. وتسلم اي حد بيدعي لي دعوه حلوه، ربنا يجازيه له بالمثل بالظبط، وربنا يوسع علينا وعليكم ويكرمنا ويكرمكم. ويا رب اكون عند حسن ظنكم. ما تنسيش تعملي لي لايك وتشتركي معايا في القناه، وربنا يسعدنا جميعا. بصي اعتمد الطريقه دي اقسم بالله ما هتندمي عليها ابدا. مع السلامه.